اليوم المقطع السابق كان بدون صوت. أنا صراحة تحسفت على هذا الشيء. قلت خليني أسوي المقطع الثاني بالصوت. طيب بسم الله. ما أعرف شو أقول. خلنا نشوف صوت. في صوت ما أدري إيش الصوت. طيب أنا الصراحة ما يعجبني أبدا شكل تشيكا. والله صراحة أكثر شخصية تعجبني تشيكا. يعني في الجزء الأول ما ترعبك رعب مثلا، يعني كيف أقول مرة، لكن يعني في المنتصف. لكن في الجزء الثاني تشيكا أول ما أشوفها والله أنفجر. ما أبدا أقدر أشوفها. والجزء الثالث طبعا تجيك وهي محترقة، هذا شيء يرعب صراحة. الجزء الرابع تلقى لها 3 كوك من الأسنان، عفوا أقصد صفوف من الأسنان، وهذا شيء بعد مرعب. الشيء الثاني بعد الكيكة اللي معها، إذا قد هي ترعبك يقيس يعني ترعبك جدا جدا. وصراحة لاحظت شيء في اللعبة زي ما تشوفون على اليسار عند قناع بوني، تلقون مثل هيكل عالي. بسم الله. طيب إلى الآن في الليلة الأولى أنهم ما يتحركون أكثر. وزي ما تشوفون فوق الصور اللي قدامنا، الصراحة أنا أشك إن في شيء غريب في هذه الصور. طيب بسم الله. ما في أحد إلى الآن جاء. إلى الآن ما حد جاء، وأنا أبغى أوفر طاقة باور. طيب أحسن شيء أقعد كذا، يتحرك واحد أقعد كل 5 ثواني. لا مو 5 ثواني، أقعد كل 10 ثواني. نشوف كم يخلص. طيب أوه يا الله، في أحد تحرك. بوني، هذا هو. أنا بوفر طاقة. طيب الشيء لاحظته طبعا شيء ثاني، والله في فجأة لاحظته في شيء في رقبته مثل الزهل. هذا شيء غريب. وين بوني؟ هذا بوني صح؟ أظن هذا بوني. لا أنا أكيد إنها تشيكا. شكلها مرعب يا أخي، ما يوحي يا فريدي. فريدي موجود. تشيكا أكثر شيء تجي من عند اليمين، ما تجي من عند اليسار. بوني وينك بوني؟ أنا أحس إن تشيكا هنا، أنا بس إحساس فقط لا غير. يا الله هذا بوني. طيب وين تشيكا؟ يا رب استر. يلا الساعة 5 يلا يا رب. يا الله ما في ذا الموقف. جات نفسي والله. طيب هذا بوني. تشيكا يا أخي غريبة جدا. وين تروح؟ تشيكا أنا دائما أظنها هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب أكرهك يا تشيكا، أكرهك. فزنا يا الله، أخيرا النصر. طيب زي ما تشوفون فزنا طبعا في الليلة الأولى. لا أنا مستحيل أكمل. شكرا على المشاهدة يا أصحاب، السلام عليكم.
قولوا عليكم السلام.